Hello, everyone. Happy Wednesday to you all. My name is Zainab Shai. I'm a reporter here at WTOL Channel 11. For those who are just tuning in, I'm going to do a quick update in Arabic for the non-English speakers of what Governor Mike DeWine discussed earlier today and what the Lucas County updates, the numbers of coronaviruses in our community. Our Jensen Struck just got done giving up an update in English, so if that's the language you're looking for, a majority of you are looking for English, you can scroll out of this video and it should be posted in our Facebook page. And our Roxana Elias just got an update in Spanish as well for the non-English speakers in our community. And for those that speak Arabic, I'm going to give a quick update in Arabic, what the governor said and discussed today, and Lucas County updates for the coronavirus. So here we go. مرحبا، اسمي زينب شعب وشكرا كتير اللي بيفوتوا بيحضروني. انا كتير بشكركم. بس بدي حابة اقول لكم انه شو صار، شو حكي مايك دوواين الحاكم، وشو عم بيصير هون ب Lucas County. في كتير نمرة جديد بيقولوا لنا اليوم، وكل يوم عن يوم عم بيعطونا information جديدة كمان. أول شي بدي أقول صار بأوهايو، هيدي مش بأمريكا كلها، هي بس بأوهايو، في 7791 شخص عندهم الكورونا فيروس بأوهايو. هلا اللي ماتوا من الكورونا فيروس بأوهايو في 364 شخص ماتوا من الكورونا فيروس بأوهايو. هلا ب Lucas County عطونا نمرة جديدة، هلا رح لكم اياها. صار في 608 اشخاص، 608 شخص عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County. وبعدين اللي ماتوا صاروا 28 اشخاص ماتوا من الكورونا فيروس بقلب Lucas County. هلا بيقولوا انه في 283 شخص يكونوا رجال عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County، so فوق 200. وهلا المرة كم مرة عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County؟ صار في 325 امرأة عندهم كورونا فيروس ب Lucas County، so فوق ال 300 شخص عندهم الكورونا فيروس النسوان. So يعني الكل في ب Lucas County في 608 اشخاص عندهم الكورونا فيروس. هلا هالمرض الفيروس ما عنده عمر، okay؟ الكبار والصغار بيجيبوا الكورونا فيروس. الاصغر شخص ب Lucas County عنده كورونا فيروس عمره 3 سنين، واكبر شخص عنده الكورونا فيروس 99 سنة. So هالمرض ما عنده عمر وكمان ما عنده جنسية. هلا اعطونا نمرة جديدة انه في 180 شخص بيض ال white يعني الامريكان عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County، وفي 297 شخص السود ال black African American عندهم الكورونا فيروس. هول النمرة جداد اعطونا اياهم ال health department، Lucas County Health Department اليوم. وكمان قايلين 23 اشخاص other، يعني مش white ولا black، يعني مش هول، يعني كيف بدي اقول لكم، غير مش white ولا black. هلا 108 اشخاص unreported، يعني ما حطوا جنسية، ما بيعرفوا شو هن جنسيتهم. So في رح يعيدهم بعد مرة، 180 شخص white عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County، و 297 شخص black ب Lucas County عندهم الكورونا فيروس، و 23 حاطين other مش white ولا black، و 108 حاطين unreported يعني مش معروفة جنسيتهم اللي عندهم كورونا فيروس. اللي ماتوا من الكورونا فيروس ب Lucas County عم بيقولوا في 15 شخص white بيض ماتوا من الكورونا فيروس، 10 منهم black سود عندهم الكورونا ماتوا من الكورونا فيروس، وواحد other يعني مش ابيض ولا اسود غير، واثنين unreported اللي ماتوا يعني ما عندهم جنسية، ما حطوا جنسية اللي ماتوا، في اثنين. في كتير عالم عم بيقولوا انه ما عندهم ال stimulus check، في كتير ناس جابوا ال stimulus check اليوم، وكمان الجمعة الماضي كمان جابوا ال stimulus check. هلا حسب كيف عبيتوا ال taxes، اذا عبيتوا ال direct deposit ال tax اكيد رح يعطوكم قبل اللي ماضوا ال taxes بالبريد. هلا للناس بعد ما اجوا ال direct deposit وحطيتهم direct deposit، بدكم طولوا بالكم شوي، بس لازم تقريبا الكل عندهم ال stimulus check هالجمعة. بس يمكن اذا طول عليكم شوي، للناس اللي يعبوا taxes، المصاري بيجي بالبريد، رح تطول اكثر من ال direct deposit. So طولوا بالكم شوي، بس اكيد المصاري رح يجوكم، لان في كتير ناس اجوهم المصاري لحديت هلا. فديروا طولوا بالكم بس شوي. وكمان رح عيد بعد مره، اللي الناس يعبوا taxes ليجي بالبريد رح يطول شوي. So بس حابين اقول لكم، لان في ناس بيقولوا لي انه وين مصرياتي بعد ما وصلوني المصاري، بس رح يجي، اكيد رح يجي. كمان في ناس عم يسالوني ايتم فينا نطلع لبرا، ايتم فينا نروح من حياتنا من الاول. حتى الحاكم مايك دواين كان بيقول عن الموضوع ال stay at home order لحديت هلا، بس يمكن بتغير، ما بنعرف. بس لحديت هلا ال stay at home order رح ينشال May 1st، يعني الشهر الجاي، اول يوم الشهر اللي جاي، May 1st. بس قال كمان انه ما رح تكون سهل الموضوع، شوي شوي، لان اذا فتح اوهايو الولايه بكير كتير، كل شيء عم نعملها، كل شيء طول بالنا محبوسين بالبيت، رح يرجع مثل اول جديد. So عشان هيك الحاكم مايك دواين بدوش يفتح اوهايو على السريع، لحتى اللي بيرجع كل شيء كل عم نشتغلوا انه نعذب فيهم رح يرجعوا قبل. فعشان هيك شوي شوي بيفتح اوهايو. بس حتى لي اذا فتح ال May 1 رح قال رح يفتح ان شاء الله، بس اذا كمان فتح ما رح يرجع مثل الاول. عم بيقول انه اذا بدنا نروح على الشغل يمكن رح يعمل طلب، يمكن يعمل طلب لازم نلبس كمامه حتى لي بالشغل. فهالموضوع مش سهل كتير، so طول بالكم شوي شوي. هو بيعمل اكتر في لحتى حماية لإلنا ويوقف انتشار الكورونا فيروس. بس كمان حتى اللي الناس عم يفوتوا عم يحضروا هلا عندهم ال businesses، حتى المايك دواين، الحاكم مايك دواين بده يعرف شو عم بيعملوا لحتى يرجع يفتحوا. هلا مثلا كل واحد عندهم business بده يعمل انه شو الموضوع، شو رح تعملوا حتى حماية للشغيلة عندكم. مثلا كم شخص رح يشتغل بس يفتحوا يرجعوا، لان عم بيفكر انه يكون عنده limit الشغيلة بقلب المحل، وكمان بده يعرف انه عم تقدروا كمامات وكفوف للشغيلة. So بده يعرف شو عم تعملوا. So يمكن رح يبعتكم رسالة هالشهر لحتى كل واحد عنده business يعبي ويشوف شو عم بيعملوا، بده يعرف الموضوع وشو رح تعملوا لحتى تحموا الشغيلة عندكم. So إذا شفتوا رسالة ما تستغربوا، بس بده يعرف و لن مشان الشغيلة. كمان حكي عن ال nursing homes، البيت العجاز. في 30 بيت بقلب لوكاس County، بيت العجاز ال nursing home، 30 واحد عندهم الكورونا فيروس. صار في 107 عالم بالبيت العجاز عندهم الكورونا فيروس. So انتبهوا حالكم، واذا عندكم حدا بقلب البيت العجاز ما تروحوا لعندهم، فيكم تتصلوا فيهم، لان ما بيستقبلوا حدا يروحوا يشوفوهم لحتى يوقفوا الانتشار الكورونا فيروس لحتى هلا. وحتى كمان اللي عالم بالسجن، يوم قال حاكم ماتوا اثنين بالسجن، بال Pickaway prison. اثنين ماتوا من الكورونا فيروس بال Pickaway prison، Pickaway سجن، من الكورونا فيروس. وكمان انا حابه اقول لكم، امبارح رحت على ال Middle East Market، حكيت معهم وكانوا عم بيقولوا لي انه رح يعملوا ديليفري حتى الحلال، ديليفري واكل والشرب، بس بدكم تعبوها اونلاين، تشتروا الاغراض و تشتروا الغراض بدكم اياها اونلاين، وبعدين هن بيروحوا يعملوا لكم ديليفري. هلا الدليفري بس 5 دولارات. لحتيت هلا بيقولوا انه فاذا بدكم اغراض وخايفين تظهروا لبرا او ما قادرانين تظهروا لبرا، هن رح يعملوا لكم delivery. So وكمان رمضان جاي، so اذا عايزين اغراض فيكم تدقوا لهم على الاونلاين، بس بالاونلاين، وهي 5 دولارات لحتى ال delivery ب Middle East Market عم بيقولوا. وحتى كمان يوم رحت على النور Market، عم بيقولوا لنا انه شهر رمضان كله رح يعطوا 20% خصم لل first responders. فاذا انتم first responders، يعني fire department وبوليس، رح يعطوا discount للكل، لل first responders كل هالشهر رمضان. رح يعطوا 20% للاكل اللي يطلبوا ال first responders. So اذا بتعرفوا حدا first responders قولوا لهم، واذا عايزين اغراض فيكم تطلبوا من Middle East Market تجيبوا اكل حلال وهيك قصص. حديت هلا في حدا عم بيسالني سؤال، خليني اشوف. كمان اذا عندكم سؤال او حابين تقولوا لي شيء فيكم تكتبوا لي. انا حابين اسمع منكم واحكي معكم كمان، واذا عندكم سؤال انا راح اجاوبكم قد ما فيي هلا. واذا نسيتوا هلا بال Facebook Live وحابين تقولوا لي راح نبالكم ونسيتوا، فيكم تبعتوا لي رساله وانا راح اجاوبكم قد ما في يعني، واذا ما بعرف رح شوف وحاول جاوبكم. بحديت هلا في حدا ما في سؤال؟ لحديت هلا ما في سؤال، فإذا حابين تقولوا لي شيء فيكم تكتبوا لي ورح اشوفها كمان. For all of you guys that are just joining in, first of all, happy Wednesday to you. I'm just giving a quick update in Arabic of what Governor Mike DeWine discussed earlier today and a quick update in Lucas County's numbers and cases of coronavirus. This is in Arabic for the non-English speakers in our community. If you're looking for an English version, you can scroll out of this video and head over to our Facebook page. There you'll see Jensen Strock giving an update, everything that I'm discussing right now in English, and our Roxana Lias also did a quick update in Spanish as well. So everything, all the information that I'm saying right now is just in Arabic, same information that they discussed in English and in Spanish as well. ما في سؤال، okay. شكرا للكل اللي بيفوتوا وبيحضروا كمان، شكرا كثير لكم. Okay، رح اعيد بعد مره الارقام من الجديد من ال Lucas County Health Department، وكمان النمر الجديد من الحاكم مايك دواين قالوا اليوم. في 7791 شخص باوهايو عندهم الكورونا فيروس. هاي بدي ارجع اعيد، هاي باوهايو مش بامريكا كلها، هاي بس بهالولايه. في 7791 شخص عندهم الكورونا فيروس. هلا في 364 شخص ماتوا بالاوهايو من الكورونا فيروس. Again، هيدي باوهايو. بال Lucas County صاروا 608 اشخاص عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County. ولحديت هلا في 28 اشخاص ماتوا ب Lucas County من الكورونا فيروس. كمان عم بيقولوا في ب Lucas County في 283 شخص رجال عندهم الكورونا فيروس، و325 اشخاص بيكونوا نسوان، امرأة عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County. هلا بيقولوا الاصغر شخص عنده الكورونا فيروس بقلب Lucas County عمره 3 سنين، واكبر شخص 99 سنه عنده الكورونا فيروس. وانتبهوا، هالمرض ما عنده كبير ولا صغير، بيروح للكل. وكمان ما عنده جنسيه هالمرض، so انتبهوا حالكم. عم بيقولوا انه في 180 شخص بيكونوا white عندهم الكورونا فيروس، يعني البيض. وفي هلا 297 شخص black، يعني السمر، عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County. في 23 اشخاص قالين other، يعني غير جنسيه، مش بيض ولا سمر، غير جنسيه. وفي 108 حطوا unreported. Unreported يعني ما عندهم جنسيه، ما حطوا ولا شيء. ف وإذا بدكم تشوفوا مين مات، أي شخص مات وشو الجنسية عندهم، رح أقول لكم إياها. في 15 شخص ماتوا من الكورونا فيروس بيض white، و10 منهم سمر black، ماتوا من الكورونا فيروس. واحد منهم حاطط other، يعني غير جنسية، مش أبيض ولا أسمر. وبعدين اثنين ماتوا منهم حطوا unreported، يعني مش معروف جنسيتهم. So انتبهوا حالكم، هالمرض ما عنده جنس وما ما عنده حتى الايج، يعني الكبار والصغار يجيبوا الكورونا فيروس. انتبهوا حالكم، خليكم بالبيت، غسلوا ايديكم قد ما فيكم. حتى اذا بدكم تروحوا روحوا جيبوا اغراض، فيكم تجيبوا اغراض، بس غسلوا ايديكم بس تروحوا وبس تيجوا كمان، والبسوا كمامة على وشكم. وكمان بدي اعيد بعد مرة، Middle East Market بيعملوا ديليفري الحلال foods، الاكل الحلال وحتى الخضرة وال produce، كل شيء عم بيعملوا delivery. ال delivery حقها 5 دولارات. So رح يعملوها، وحتى شهر رمضان جاي، so كثير في عالم رح يستفيدوا منها. So اذا عايزين اغراض فيكم تطلبوا ديليفري من Middle East Market، ال delivery 5 دولارات. وكمان النور Market، حكيت معهم اليوم، عم بيعملوا خصم 20% لل first responders. ال first responders يعني البوليس، ال fire department. الشهر من رمضان كلها عم بيعملوها. فاذا بتعرفوا حدا بالبوليس وال first responders، قولوا لهم لحتى ياخذوا، يجيبوا اكل، خصم 20% بالنور Market. في ناس عم يسالوني عن ال stimulus check. في كتير عالم جابوا ال stimulus check اليوم ومن الشهر الماضي. فاذا ما اجتكم ال stimulus check، بدكم تطولوا بالكم لان جاي ال stimulus check اكيد. بس حسب انتم عملتوا ال taxes، انتم اذا انتم طلبتوا ال taxes وتكون direct deposit، رح تكون سريع. بس اذا طلبتوا ال taxes، يطلبوا ال check، المصاري يروحوا بالبريد، رح تطول شوي. So طولوا بالكم على ال stimulus check، بس اكيد جاية. ف غير هيك، هاي هي على حاكم مايك دوواين. ف إذا ما حدا عنده سؤال أو شيء، رح سكر ال Facebook Live، وإن شاء الله بكرة كمان بيطلع كل يوم لحتى تخبر العالم اللي ما بيحكوا إنجليزي كتير منيح، حتى اللي يعرفوا شو عم بيصير بالولايتهم. Randa, you got your stimulus check? Great. I'm happy. That's good. So you, I'm assuming عملت direct deposit عشان هيك جبتيها سريع، صح؟ واذا حابين تقولوا لي شو رح تعملوا بالمصاري، شو جاي على بالكم تعملوا فيها، قولوا لي. انا بحب احكي معكم وبحب اسمع صوتكم كمان. بس غير هيك، هاي هيك قال الحاكم مايك دواين. ف كمان بكره تقريبا الساعة 8 عم نطلع كل يوم، لحتى خبركم شو عم بيصير بالحكومة وبالأوهايو. فإذا كمان عندكم سؤال أو بدكم تخبروا شيء بعد ال Facebook Live، فيكم تبعتوا لي رسالة وأنا رح أجاوبكم قد ما فيك، قد ما فينا. كيفك موجرين؟ إن شاء الله منيح. Tommy, hello. Happy Wednesday to you. I'm just giving a quick update in Arabic for the non-English speakers. Jensen Strack just got done a little bit ago giving her update, same thing that I'm discussing right now, in English, and our Roxanne Elias just got done giving her update in Spanish as well. So thank you so much, Tommy, for tuning in. I really appreciate it. Thank you. شكرا كثير كوزات. ف ما حدا عنده سؤال. شكرا كثير اللي بيحضروني، وانا بحبكم كثير، وان شاء الله بكره بشوفكم وبحكي معكم. Bye bye.